السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم معانا في فيديو جديد على قناتنا، قناة جرب وصفتي. كل سنة وحضراتكم طيبين وبألف خير. فيديو النهارده من الفيديوهات الحلوة جدا، من الوصفات السهلة والبسيطة اللي ممكن تعمليها في البيت بتكاليف بسيطة جدا، وتطلع معاكي وصفة من اجمل الوصفات اللي بتشتريها من بره باسعار غالية جدا. هنعمل مع بعض النهارده طريقة عمل المندي الفراخ بطريقة سهلة جدا وبسيطة، مش هياخد منك وقت خالص، وكمان يعني مقاديره مظبوطة وسهلة. وهي هنقول مع بعض على سر تتبيله الفراخ المندي، وهنقول كمان مع بعض ازاي توصلي للرز بالشكل اللي انتوا شايفينه، لون وطعم في منتهى الجمال. يلا بينا نسمي الله ونبدا مع بعض الفيديو. مبدئيا كده معايا في المقادير: معلقه كبيره من الفلفل الاسود، معلقه كبيره من الكاري، معلقه كبيره من بهارات الفراخ، معلقه كبيره من الكركم، معلقه كبيره من بودره الزعفران، او كمان ممكن تحطي اللي هي بودره الزعفران او لون الزعفران. وبضيف معايا كمان